القرامطة أتباع حمدان قرمط الشيعي الباطني، لأن الشيعة أقسام، منهم الباطنية، وهم الذين يقولون إن الشريعة لها ظاهر وباطن. الظاهر للعوام، وأما الباطن فهذا للخواص، ما يفهمه إلا الخواص. الصلاة العوام يفهمون إنه ركوع وسجود، وأما الخواص هم يعلمون إنه ما هي بركوع وسجود، وإنما هي الدعاء فقط. الصيام العوام يفهمون إنه ترك الأكل والشرب، والخواص يقولون لا، إنه كتم الأسرار، هذا هو الصيام عندهم. الحج ما هو بالذهاب إلى الكعبة، الحج إلى المشاهد وإلى قبور الأولياء، هذا عند القرامطة، هذا تأويل القرامطة. يقولون إن هذا باطن النصوص التي لا يفهمها إلا الخواص. والقرامطة جماعة غالية من الشيعة، أشد ما يكون عداوة للمسلمين، ولذلك قتلوا المسلمين في المسجد الحرام وألقوهم في بئر زمزم. حمدان قرمط هذا الخبيث جاء في الحج وقتل الحجاج في المسجد الحرام عند الكعبة، وسحبهم وألقاهم في بئر زمزم، واقتلع الحجر الأسود وذهب به إلى بلده، إلى هجر يعني الأحساء، إلى بلده في الأحساء بلاد هجر، وبقي عنده فوق 20 سنة. هذول هم القرامطة الذين يزعمون أن النصوص لها ظاهر وباطن، وأن العوام يأخذون الظواهر وأما هم يأخذون البواطن. اللي أول نصوص الصفات مثل القرامطة، يقولون أن نصوص الصفات لها ظاهر ولها باطن مثل القرامطة تماما. نعم.